السلام عليكم ومرحبا بكم مرة أخرى فيديو جديد. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا غريبة ديال الكركاع اللي غادي نقدموها بطريقة مبسطة وسهلة وناجحة، حتى المبتدئات يجربوا الغريبة غتنجح معاهم مع أول تجربة. أول حاجة عندنا رابعة ديال الكركاع اللي صهدتو شوية وطحنتو مسمد رقيق، وعندي معلقة ديال الكاكاو يعني معامراش ممسوحة، وعندي بيضة، وعندي راس معلقة ديال خميرة الحلوى وقبيصة الملح، وعندي 100 غرام ديال السكر glacé. بالنسبة للطريقة ناخدو بيضة، وغادي نضيفو قبيصة ديال الملح، عندنا سكر glacé غنغربلو، هنايا كنخلطو سكر glacé مع البيضة، ضروري تخلطوه مزيان. كتزيدو راس معلقه ديال خميره الحلوى، معلقه ديال الكاكاو. من بعد كنزيدو الكركاع بشوية بشوية، يعني كتشوفوا الخليط هز لينا رابعه ديال الكركاع. هنايا غادي نغطيو عليه، ضروري يرتاح ساعتين على الأقل أو يبات ليلة كاملة. أنا فقط خليته ساعتين وخدمت بها. هنا كما كتشوفوا الخليط بعد ما ارتاح ليا ساعتين، دابا غادي نبدا نشكل الغريبة. بالنسبة للعبار، كل غريبة درت فيها 20 غرام. اول حاجة كتلوبوها، وكتحطوها في سكر glacé spécial. الا كتلصق لكم ممكن دهنوا يديكم بمزهر. حاولوا تشكلوا الكرات من الاولين، عاد تبداو تفندوا في السكر glacé من الاحسن. هنايا كنشدو الغريبة ديالنا وكنحطو فوق السكر glacé وكندور، ضروري يتلبس ليا في السكر glacé مزيان. كندور على هاد الشكل هذا بحال تنوقفو الغريبة، لاننا من بعد غنديرو ليها نهبطوها بالكركاعه، بنصف كركاعه هانتوما، وكنهزو على هاد الشكل بلا ما نسوسوها ما والو، كنهزوها هكا ونحطو. وكتجينا في نفس الوقت مشقة. كنهزو دائما كما قلت لكم سكر glacé. هنا كناخدو انصاف ديال الكركاع وكنحطو الكركاع فوق الغريبة وكنضغطو شوية هانتوما. علاش قلت لكم خليوها عاليه؟ ان من بعد كتضغطوا بالكركاع. بالنسبة للطياب ديال الغريبة، خاص الفران يكون سخون. من بعد كتدخلوا الغريبة ديالكم وكتشعلوا عليها من الفوق شوية، تقريبا 5 دقائق، حتى تبدا تشقق صافي، وطفوا الفوق وشعلوا التحت باش تكمل التشقاق ديالو وطيب لكم. ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الغريبة ديالنا. وهذا هو الشكل النهائي ديال الغريبة ديالنا. كما كتشوفوا كتجي مشقة وكتجي رائعة، وكما شفتوا هي سهلة في التحضير. اتمنى ان شاء الله انها تنال الاستحسان ديالكم، ونتمنى انكم تجربوها، وإلا عجباتكم بارطاجيوها مع العائلة والاصدقاء والأحباب ديالكم. وبالصحه والراحة. الى فيديو قادم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.